سلام حبيباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله قاع تكونوا ملاح وتكونوا غاية. راني جيت وجبت لكم معايا روتين العناية بالجسم اللي كنت déjà وعدتكم به في الفيديو السابق. اليوم عندكم ما تستفادوا، غادي نشارك معكم كاع الطرق اللي نستعملهم في الروتين والمنتجات اللي استعملتهم وخرجوا ليا، باش ما تشروش صوالح ما تعرفوهمش ولا تطيحوا في حاجة اللي ما تعجبكمش ولا. Bon، اول حاجة درتها هي زيت للشوفاج. البرد راها كيما راكم عارفين ما خصهش الواحد يمرض من يخرج من الدوش اللي يلقى au moins طفى نفسه اللي يلقاه في الدوش. وتاني حاجة درتها، رحت باش نقلع ال moustache. Déjà كنت قايلت لكم باللي غادي نوريكم الطريقة كيفاش ديروا باش تقلعوا. Bon، كيما راكم تشوفوا، خيط ما يكونش طويل بزاف، تعقدوه باش ديروا حلقة، تلووا كيما شفتوني درت 7 خطرات ولا 6 خطرات. ما تكثروش هذيك العقدة باش ما تجيش بزاف، وتدخلوا يديكم كما راكم تشوفوا وتستعملوا غير هذه الطريقه، يد تكون محلولة على الاخر والاخرى تبدا تنتحل بشوية. هذيك مين تكونوا نتوما تحلوا غادي تتمشى هذيك العقدة، هذيك اللي تخلي لكم الشعر تاع ال moustache تاعكم يبدا تما يطير. تنجموا تاني تستعملوها في الشعر تاع الوجه، في الخدود وكل شيء، تنجموا تقلعوا بها déjà facile شي، ولا ما يليقش تكونوا مدوشين لاخاطش تنضروا كثر وتولوا حمرين. من بعد وجدت قشي باغي نلبس ودخلت للدوش. الشامبو اللي نستعمله هنايا sans sulfate هو هذا Kaliderm، خرج عليا غاية. كاين هو ولا The Best، هادو زوج تاع les marques ملاح. كاين تاني فينوس وكاع، mais انا ما عجبنيش، عجبني هذا Kaliderm malgré راه غالي شويه، راه يدير 60000، 55000، ça dépend على حساب من تشروه. وكاين تاني هذا بزاف مليح، سموه Dermactive، انا عجبني وماما خوتاتي تاني خرج عليهم، استعملته انا عندهم. تحسوه يحل الشعرة ماشي ينشفها ولا يبسها كيما شامبونات الاخرين تاع sans sulfate، ويدير 40000، 50000، ما يفوتهاش. هذا بديل الزيت Bébé Rose يا شيرات، عندي ما ننصحكم به. هو كيدير 70000 هكا، mais بزاف مليح. تستغنوا على الماسك وتستغنوا même على l'après-shampoing، يسلك الشعر ما يخليلكش معقد، surtout اللي يكون شعرها يطيح وكل شيء. تبغي ديرة من بعد تشله وتخرج حتى لبرا تسلك شعرها، ولا تبغي même تسلكي شعرك بمشطه يكون الاسنان تاعها عراض، زعما ما يخليش شعرك يطيح. علامة علامة علامه. كي تجو تنشفوا شعركم بالسيشوار تحسوا بزاف la différence من استعملتوه قبل ما كنتو تستعملوه. Donc انا ننصح به بزاف بزاف. بعد ما تغسلوا شعركم وكل شيء وتشلوه مليح مليح من الشامبوان، ديروا هذا البديل زيت، ديروه غير شوية ما تكتروش، وتخلوه في شعركم. من مور ما تكملوا الكاسه وكل شيء تشلوه ولا تسلكوه. ونروحوا دروك للصابون تاع الطرف ولا الصابون البلدي. انا كي ما يكونش عندي صابون البلدي ولا يكملني، ندير صابون تاع الطرف، نطلي به كاع ال corps تاعي، نرغويه مليح، خاطش هو يحرش لكم la peau تاعكم، ومين تجو تكيسو بالخف يطير معاكم هذاك الجلد الميت، كما حنا نقولوا الدود. Surtout اللي كي حالتي اللي بغوا الاولى يغسلوا شعراتهم. انا toujours نبغي الاولى نغسل شعري، خاطش نحس بلي غادي من بعد كي نكيس وكاع نتنقى من بعد نعاود نتوسخ بالرغوه تاع شعري. لا بغا نكون غير البارح غسلته، mais هذا اعتقاد عندي في راسي ملي كنت صغيره. نبدا لقب شعري هو الاول، ومن بعد نحرش la peau بالصابون تاع الطرف ولا الصابون البلدي باش يطير لي الوسخ وما يقعدليش هذاك هكا la peau تاعي تزلج وكل شيء. كي نجي نكيس ما نغبنش، ضربه زوج c'est bon يولي يطير معايا هذيك la peau morte وكل شيء. والكاسه والله لا عندها دور كبير كبير، لحمكم ما يوليش ياكل فيكم، تحسوا روحكم تنقيتوا تصفوا، زعما ما تستغنوش عليها الكاسه، يا لا بغا غير خطره في السيمانة وما تطلقوش. بعد ما نكيس ونشلل مليح، نجي باش نشلل هذاك Bébé Rose ونسلك شعري en même temps. انا نبغي نسلك بهاد السلاكه اللي عندها اسنانها واسعين وعراض، باش ما يحصلش فيها الشعر ويقعد يطير لكم، يزيد يطيح اكثر. Surtout اللي تكون مسكينه ترضع ولا تكون في période تاع الحمل شعرها يطيح بزاف، ولا même تكون عزبه ولا صغيرة ولا ويطيح لها شعرها. Donc soit تخلي حتى من مور الدوش، sinon انا نبغي نسلك شعري في الدوش، الله غالب. Donc نستعمل هاد المشطه تساعدني باش شعري ما يطيحليش بزاف. احسن روتين لنزع الشعر من الرجلين، surtout اللي عندهم جلد الاوزه، هو هذا. اللي عندهم جلد الاوزه العفسة راهي في التقشير، بصح كاين بزاف انواع تاع التقشير. انا كنت نستعمل تاع التلوه وزيت زيتون وكل شيء، mais ما كانش كيما هذا، ساعدني بزاف. و même. نصحت به la famille وسياوه وبزاف عجبهم. À chaque fois يوصلوا لي يقولوا الله يعطيك الصحه. كنت déjà شاركتها معاكم في فيديو سابق، mais puisque دخلت في هذا الروتين تاع العناية قلت نعاود اللي ما شافوش بالك يطيحوا في هذا la vidéo. Toujours نستعملوا Bioderme في هذه الجهة اللي راكم تشوفوا فيها الرطبه، مشيت هذيك اللي فيها les pores واسعين، نديروا حركات دائريه تخلي لنا كاع الشعر اللي تحت الجلد يخرج، على خاطر هذيك la peau اللي من الفوق تروح. ما كانش كيما تقشير هذا الكاسه، c'est vrai توخر لك الجلد الميت وكاع، mais هادي تخلي ديك الشعرة اللي تكون écrasée تحت الجلد تخرج. Donc من بعد كي تفوتي بال rasoir غادي كاع الشعر يروح، تبقى حاجة قليله تاع الجدره هذيك اللي تبغوا تعالجوها soit بال laser soit تبغوا تقلعوا ب la cire. Donc انا بغيت ننصح هادي surtout اللي عندها تربيه وما تخافش دير la cire وتبغي حاجة تاع بو خفيف وكل شيء، هذه علامة ننصحكم بها. وال rasoir انا نستعمل تاع فينوس، هذيك اللي تجي فيها ربعه تاع الحبات يديروا 135. كانت تنباع بكري غير حبه وحدها، mais دروك راهي شحال من حبه تنباع في قابصه. Donc نعاود نفهمكم، نحطوا ال Bioderme في الجهة الرطبة تاع الحجره، نديروا حركة دائريه لمدة 5 دقائق ماشي بالخف، باش نخلوا الوقت لهداك الشعر يخرج من تحت الجلد. ومن بعد ما ديروا لا الماء لا والو، direct فوتوا بال rasoir، ما تشلوش هذيك ال Bioderme، خاطش هذاك يخلي لكم ال rasoir تجليسي معاكم، ما تنجرحوا ما تتآدوا. من بعد تشلوا، ومن بعد دوك نزيدو نحكوا شنو نزيدو نديرو. الخطوة الموالية وهي نرغو رواحنا غاية بال gel douche. انا نستعمل هذا تاع نيفيا، كاين تاني تاع Le Petit Marseillais، تاني فيه ريحه شابه بزاف، mais راه كامل لي، mais راني نستعمل هذا تاع نيفيا، قرعه كبيرة دير 50 mille. اخر مرة شريتها انا في الصيف ومازالت لدروك شدت لي، malgré ندوش بزاف، وتعرفوا déjà الصيف كل يوم تدوش. Donc ترغوا رواحكم غاية بهذاك الحبل، هذاك مليح يدير لكم الرغوه غاية ويحك لكم en même temps، mais بلا ما تنجرحوا. نروحو دروك للروتين تاع العناية بالوجه. انا نستعمل هذا الصابون السائل تاع ايشاني تاع البشرة الجافه وماشي غالي، شريته بيه بهذا ال pack، شريتهم pack مع هذيك la brosse مع واحد السيروم، دوك من بعد تشوفوا معايا، و l'eau de rose complet، جاوني 100 mille كيما هكا. Donc ما يطيح لكمش غالي ومليح بزاف. وديك la brosse تاني تحك لكم غاية وشكم وتحسوا احساس شباب، والله تحسوا كي ديروا الماساج لوجهكم. تبغوا تشروه ما غاديش تندموا عليه. انا نستعمل هذا في الشتاء، خاطش انا في الشتاء تولي la peau تاعي sèche، donc اللي نستعمل حاجة اللي تناسب la peau sèche، وكل وحده تستعمل الحاجة اللي تساعد النوعية تاع la peau تاعها. هذا déjà نستعمله كل يوم في الروتين الليلي تاعي، نغسل به في الليل، mais الصباح ما نغسلش به، juste نغسل بالماء واللي يكون شوية بارد، surtout دروك في المشتى ما غاديش نجمو الماء بارد، mais ماذا بيكم يكون السيدي دافي رايح للبروده. الماء بارد مليح بزاف للوجه. Même كي تخرجوا من الدوش دائما غسلوا وجهكم قبل ما تخرجوا بالماء بارد، عادة باش تخرجوا ما تخلوش، خاطش ديك الحمى ديك la vapeur ترهل لكم البشرة تاعكم. وهنايا c'est bon، كنت كملت الدوش، بغيت ندير غير فترة هكا تاع استرخاء. عمرت ال baignoire تاعي، استعملت فيه تاني نفس ال gel douche اللي وريته لكم تاع نيفيا، درت ما دافي وبغيت شوية نريح مع راسي هكا، شوية شموع، هذاك الضوء الخافت هكا في الظلمة وكل شيء. واحد مليح هكا ساعة ساعة يدير حاجة يقلش بها روحه، يقعد فيها شوية مع راسه يسترخي. رانا نضلو نتعبوا حنا surtout النساء، يضلوا يكافحوا، التربيه، الدار، الطياب، زعما والله المراة عندها ما ترفد، ولا بد تريح شوية روحها، ولا بد دير وقت تستغل روحها فيه شوية بعيد على الاطفال ولا المسؤوليه. وعلى ماذا بكم كيما انا يدرك الزوج كان في الدار، رسلت قلت الماله، قلت له خرجها لي، خليني غير au moins نقعد شوية كما يقول لك مع راسي نسترخي وكل شيء. نستاهلوا، على احنا ما نستاهلوش هاد les bons moments تفوتيهم شوية مع راسك؟ دائما غير الشري والشغل وكل شيء. الولا بد الوحدة تكري شوية وقت الروحه تريح فيه. ننصحكم بها هذه يا سيدي، راه بغا غير خطره في 15 jours ديروها ولا زعما تفيدكم. وتاني ننصح اللي راهم عاد كاين ما عندهمش بزوز وراهم متزوجات ولا، غير profitez في هذا ال moment، لاخاطش غادي تتواحشوا هاد اليامات مع التربية والصغار وكل شيء. درت خيارات في عينيا وقعدت ملاح شو الخيار للعينين، surtout les cernes واللي تكون ترضع وكل شيء والسهرات مع ال bébé وكاع مليحه. Bon انايا juste هاد اليامات كان يحكمني الارق، خرجوا لي شوية les cernes، donc درت خيارات واستغليت شوية روحي. وبعد ما نخرج من الدوش toujours عندي الترطيب ضروري، و surtout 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 بعد ما ديروا هكا دوش مطول، لاخاطش la peau كما يقولوا تفقد شوية من الرطوبة تاعها، donc ليق نتوما تعوضوها لها بالترطيب وبشرب الماء تاني bien sûr. الترطيب عندي هذا Enchanteur، عندي ثاني Petit Marseillais و le lait تاني تاع نيفيا، هذا كيما شفتوه بزاف ملاح، يرطبوا غاية كاع كيما داروا، وعندهم ريحه شابه، زعما ما تسحقوش كاع البارفان باش ديروه ولا ديروا brume ولا غير هادوك، يعطوكم ريحه علامة روعه، وماشي قاويه تاع اللي تكرهوا منها ولا تديرونجو منها، mais شابه بزاف. le stick انا هذا نيفيا ما نراطيهش، black and white invisible، مليح بزاف وريحته شابه وتقعد même الصيف اللي هو فيه الحمان والعرق، ديروه غير خطره في النهار c'est bon. ما نقولكمش 48 heures كيما يكتبوا لكم، mais خطره في النهار تصايد يقعد لكم ريحه شابه. وال stick الوظيفة تاعه ماشي يحبس لكم العرق باش كيما يقولك تكونوا نيشان في الصوره، stick يعطيكم ريحه شابه للعرق تاعكم، ما تجيش فيكم حاشاكم ريحه méchante، mais يعطيكم كي تعرقوا تجيكم ريحه شابه، وهذاك هو الاساس. خطيكم من الشب، الشب يبلع لكم المسامات وتعيشوا في حل وربط تاني بعيد الشر، donc évitez الشب. كما يقول لك ركزوا غير على les sticks. انا بعدا نستعمل غير نيفيا، هادو هما اللي خرجوا عليا، نيفيا هذا black and white، وكاين تاني نيفيا Pearl and Beauty تاني في ال rose مليح بزاف. les déodorants نستعمل تاني هذا black and white invisible، découvert dernièrement هذا فلوكير، ما كنتش نستعمله بكري، mais راني في واحد الشهرين ولا 3 شهور وليت نستعمله، عجبني بزاف. وتاني اولمبيكا تاني ريحته شابه، جاية رايحة للبارفان. من بعد للرجليه حاشاكم نستعمل الفازلين، راني زايدة فيها هذاك الدواء الاحمر، ما كاش دار ما فيهاش الدواء الاحمر، تبغوا ديروا العكر الفاسي اشرو ديروا، mais انا ندير غير الدواء الاحمر لاخاطش انا بيا غير هذيك la couleur. même العكر الفاسي يعطيكم غير هذيك ال couleur ال rose، تعطيكم effet شباب الكريكم، ما يدير حتى حاجة واحدة اخرى. فازلين اكدوا لي عليها مليح من مور الدوش، surtout نسيت باش نقول لكم في الفترة تاع الدوش حكوا كرايكم غاية من تحت بالحجره قدامكم وكل شيء، تقلعوا كاع هذاك الجلد الميت. وتاني ال coupe-ongles، راكم عارفين تمقاس تاع الاظافر والليق ولا بد منا ما نخلوهمش يطوالوا، ما يولوش كاع غاية ويلموا لكم الوسخ. تاني la lame تاع هذيك la boîte ما تعجبنيش تاع حديد، نبغي هاد la lame اللي تجي كيما هكا، ولا بد تبردوا ضفاركم مليح باش ما يخرجوا ما يجوكمش هذوك كل هكا التقصفات يقعدوا يدرجوا لكم وكل شيء ما يديرونجوكم. donc la lame ولا بد من المر اللي تمقصوا اظفاركم. وتاني ما ننسوش ال coton-tige، ما تدخلوش كاع في ودنيكم، mais غير من الفوق تنقوا حاشاكم هذاك الصمغ اللي يكون في الودنين. mais نعاود ناكد لكم ما تدخلوش في ودنيكم، ماشي مليح، تدخلوا فيها غير الماء ولا تعاشون توشين كاش حاجة ولا، donc à éviter، غير من الفوق اللي تخربوا فيهم. نروحو دروك للشعر. bon انا toujours نستعمل هذا السيروم فاسو تاع اللي دايرين في شوراتهم الكيراتين، مليح بزاف، ما يعطيكمش هذاك اللي في الشعر يولي يبان مشمخ وما ميديرونجيكم، يعطي يدير لكم التدراج وكل شيء. فاسو يعطيكم الخفة لشعركم و même تحسوه راه مغذي، ما راش ناشف مشنشح ولا، وديروا مورا السيشوار تنشفوا شعركم. و toujours انا نبغي نستعمل تاني lisseur، نبغي ندير des fois ondulé، نبغي نزيد نكسل شعري مليح، نستعمل هاد ال lisseur déjà شريته من وينتا، شريته في 2020، كان داك القيس يدير 780، هذا la marque Remington تاع la kératine، هو مليح بزاف، mais ما تستعملوش كل يوم، وتاني ما تستعملوش بلا ما يكون شعركم مجبود لاخاطش غير ينحرق باطل. وفي وجهي ندير هذا السيروم تاع Peau Parfaite، انا بعد عجبني اللي قلت لكم شريته pack هو و l'eau de rose، عجبني يخرج لي غاية على وجهي، ما يخليهليش ناشف، وتاني ما يزيتهاليش حتى اللي نديرونجا منه. donc ديروه خطره في النهار في وجهكم، même تنجمو ديروه في رقبتكم. ونرش تاني ب l'eau de rose، déjà مدايرين فيه ال vaporisateur، ترشوا على وجهكم يعطيكم النضارة وتحسوا وجهكم هكا بارد ومنتعش. من بعد ما نكمل كاع الصوالح اللي درتهم نروح la crème hydratante تاع les mains. انا هذه نستعملها في يديا، ما نديرش فيها في وجهي. كاين هذه وكاين تاني نيفيا pour les mains تاني مليحة بزاف، تغدي غاية وما تزيدلكمش تاع لي تديرونجو، mais ترطب لكم يديكم. هذه شريتها كاع من كنت نجهز، شريتها 20,000 ولا 25,000، المهم ما تفوتش 25,000، ما رانيش عاقلة exacte. ومليحه تاني بزاف. تبغوا تشرو نيفيا تاني mais شوية غاليه، تكون دير 60 ولا تاع les mains راني نقول لكم عليها، ماشي هذيك العاديه. حتى هذه ومليحه بزاف وانا راني نستعملها. ومن بعد رحت ضلمتها وتبربرت في بلاصتي، مع كنت صايمه هذاك النهار، تفرجت شوية la TV ومن بعد ضربتها بتقيله. شنقول لكم غير هنا ونخليكم حبيباتي، تهلاو لي بزاف بزاف في رواحكم. الملتقى في فيديو الجاي ان شاء الله. الى عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا j'aime، وجدد معنا ما تنسوش ديروا لنا abonner باش يوصلكم كاع جديد اللي نحطه. باي باي.